بدك تضلي ساكتة؟ طيب احكي لي شوي عن حالك. شو اللي حابب تعرفه؟ كل شي عنك. بشو كنتي تحلمي؟ مين كانوا رفقاتك القدماء؟ وشو بتحبي تقري كتب؟ فاجأني سؤالك. في أمور ما بحب أحكيها لأني بحس إني كنت بعالم تاني. احكي لي أنت عن حالك. طفولتك كيف كانت؟ أوه. كنت كتير شقي. كنت حالم. شو مانك مصدقة؟ كنت أحلم كون قبطان. أنا كبرت بالشمال. كنت روح شوف البواخر وأقعد بالساعات أتفرج عليهم بس. كانت بتجنن. كنت دائما أقول لو حدا يطالعني بهالباخرة معه رح صير قبطان وحقق حلمي. بس ما حدا ساعدني. كانوا يتجاهلوني مع أني ما تركت طريقة تعتب علي لمرة لاقيت طريقة. ما توقعت الجو بارد هيك. ايه، وشو سويت؟ قدرت تطلع على الباخرة؟ ايه عم تحكي عن جد؟ جد جد كمان. طلعت على الباخرة وتخبيت بمحل آلات الشحن وضليت ناطرهم حتى يمشوا. بس وقتها مسكني القبطان، شدني من إذني وفوراً نزلني، ومن وقتها يئست. تندم؟ لأنه ما رجعت حاولت. الحالمين دائماً بيصير فيهم هيك، بيندموا كتير. كأنه سحبت بالسيرة. يلا صار دورك بقى، احكي لي عنك. أوكي، أنا عشت مع ستي حياة بسيطة وحلوة. ايه، كنت طفلة هادية وبموت بشي اسمه خياطة. من صغري كنت حاول صمم تياب حلوة لألعابي، ولما كبرت درست تصميم أزياء. كنت عم بدرس ومبسوطة وإلي وجود. بعدها قلت رح خلي كل العالم تلبس تياب حلوة. ما بعرف ليش كنت فكر إنه من هذا الشي رح كون أسعد إنسانة. بس كله راح. الحياة صعبة، تمشي عكس ما بنتمنى. ما بردت؟ أنا؟ لا، لأني قبطان، والقبطان ما بيبرد. نعم، مين معي؟ تيمور أخذ قراره. شو، قبل يعني؟ تعالي وهو بيخبرك بكل شيء. شوفي لي هدول الفساتين. ولا تدوري على الماركات تبعهم، قصيناهن. شوفي لي وين الأصلي ووين التقليد. هي التقليد وهي الأصلية. متأكدة من كلامك؟ ايه. برافو عليكي. فهماني، ما بكي شي، عرفتيها فوراً. قليلي لشوف فيك تغيري هالمعادلة؟ وبكل سهولة. وبقلكن شو لازم تغيروا، شو لازم تجيبوا ومن وين. ما رح تندم أبدا. أنا قد اللي عم قوله. حبيبتي شو جاي على بالك جبلك؟ بدي شغلة كتير طيبة. شو رايك نجيب لك بوظة؟ منبلش فيها ليش لا؟ اجت بنوتي الحلوة. خالي أريانا. يا حياتي انتي. احكي لي، لعبنا الغميضة وانبسطنا كتير. يعني عجبتك لعبة الغميضة؟ شو رأيك إنه نحن كمان نلعبها هون؟ ما في مشكلة. ومين بده يتخبى انتي؟ لا، أنا يلي بدي دور عليكن. معناتها غمضي عيونك وما تغشي. ماشي. أنا رح بلش عد لل5.
خبوا بسرعة رح لاقيكم. 1 2 3 4 5. وهلأ جاي أدور عليكم. ويلي ما تخبى أنا رح ألقطه فوراً، ما دخلني. ليش ما تخبيت جدو؟ حبيبة قلبي، أنا بدي روح ارتاح شوي. شو رأيك تلعبي مع خالته أريانا؟ لا، أنا بدي نلعب كلياتنا مع بعض. يا حبيبة قلبي، رح روح أتخبى لك أنت بلشي عدي. أنا رح بلش عد ل5. خبوا بسرعة رح لاقيكم. 1 2 3 4 5. أنا جاي أدور عليكم ويلي ما تخبى أنا ما دخلني. انتو هون شي؟ ما في حدا هون. وين بدكن تكونوا اختفيتوا؟ لقيتكن. أنا كتير شاطرة. الخسران هو يلي بغمض. دور مين هلأ؟ كملوا لعب لحالكم. أنا رح روح، عندي شغل لازم إني خلصه. هلأ دوري اتخبى. غمضي عيونك. ايه حبيبتي يلا. ميخائيل؟ شو عم تعمل هون؟ أنا فكرتك رحت. إيه رحت، بعدين تذكرت إنه عندي شوية أوراق لازم أطلع عليهم. إيه صحيح تذكرت، في شي بدي أورجيك إياه. مشان مناقصة المجمع، أنا جهزت لك تقرير كامل للمشروع. هاي المناقصة كتير مهمة ميخائيل، ما لازم تضيع من إيدينا أبداً، رح تعوضنا عن خسارتنا بالبرج. أنت عم تسمعني ولا لا؟ شو رأيك ويسكي؟ فهمني وبعدين معك. إذا لهالدرجة خايف على الشركة فكون مطمن، عن جد أمورنا بخير. بمسك الشغل عنك لبين ما ترجعوا. وشو دخل الشركة؟ أنت بتعرف إني بوثق فيك. شو رأيك؟ أنا بقدر حب بعد هالعمر. أوه. أنت بتقصد أريانا؟ لهالدرجة باين علي يعني؟ لا تقلق، مو كتير. بس أنا صرت أعرفك منيح. بصراحة أنا ما بعرف كيف بتنظر لي. وليش آكل هم؟ البنت ظريفة. ما هي مشكلتي أنا. بتعرف قديش هي ساعدتني لما ما تستاس، مع أنه ما كانت مرتاحة أبداً. بصراحة كوستيا ما بعرف شو بدي أعمل، حاسس حالي كتير غبي. ليش هيك حاسس؟ قلي. لأنه في فرق كبير بالعمر بيننا. وشو دخل هي بهي؟ مو شايف مشكلة؟ أنت شخص منيح وأي بنت بتنعجب فيك. العمر مو مهم. هيك رأيك؟ طبعاً يا صديقي. ماما أنا أجيت. أهلين، الطبخة جاهزة، أنا رايحة. يسلمون. أنت على الشغل وأنا من الشغل، يا دوب عم نلتقي على الباب. لقيتي شغل؟ وين؟ بمعمل خياطة. وأخيراً يا حبيبة قلبي، ما أحلاكي. ألف الحمد لله. وأخيراً بلشت تنفرج معنا. بدك الصراحة كنت خايفة ما تلاقي شغل باختصاصك، بعرف قديش بتحبي الخياطة. هلأ بقى بعد ما تستقري بشغلك بترجعي ليزا فوراً.
وبعدين بتفضي لحياتك الخاصة. ما بتخيل ارجع حب وانحب بعد كل شي صار معي. لا تحكي هيك، لساتك صغيرة وما بيصير تضلي وحيدة بنتي. ما قلتي لي الصحفي تبعك شو أخباره عم تشوفي؟ شو هي تبعك؟ هو مانو إلي، ما في شي بيناتنا. ما بعرف، بس حسيته عاجبك. عاجبني، بس هو خلص ما تقلي لي بس بنتي، إذا أنتوا الاثنين معجبين ببعضكم كل أموركم رح تكون بخير، أنا متأكدة. لسه عم تشتغل؟ بتمنى تكون عم تشتغل بقضية تيمور. مين هالصبية الحلوة؟ أريانا، يمكن تساعدني بخصوص تحقيقي. لا، كنت مفكر يلينا عم تساعدك. حلوة ما بها شي، وشكلها بتحب الحياة. وكيف بدي أتقرب منها؟ تقرب من تيمور ولا بقى تزعجني. أجل لي هاد لبعدين. ما بقدر، المقال ما رح ينكتب لحاله. ماشي، بلتقي بأريانا وبعدين بتفضلوا لتيمور. خلصني، لا عاد طماطل. طيب خلاص. ماكينة الضغط لازم تتغير، لأنه بالمجموعة الأساسية مستعملين كبسات مختلفة. شو رأيك نغير المشغل بالمرة؟ تيمور هي مجنونة، المكنة اللي عنا ممتازة. بعدين، مو كل شي مع بعض. خلينا نمشي الشغل بهدول هلأ. ايه مثل ما بدك، منأجله. ماشي، كملوا شغلكم، يلا. مين انتي؟ ومين مسلطك علينا؟ اتركني إذا بتريد. بتعرفي قد ايه مرق علي حرامية أنا وتيمور؟ روحك هي بطالعة. شيل إيدك عني لو سمحت. أنا ما عم بتسلط على ورشتك، أنا هون لأنه لازمني مصاري. انت ليش معك الشنطة؟ لوين رايحة؟ اتركني روح، أحسن إلي وإلك. هي من شان سامحيني إذا ضايقتك، بس أنا مو ندمان على شي. وأنا مو ندمانة على شي. لكان ليش رايحة؟ ببساطة لأني ما بستاهلك، وغير هيك كل شي أنا فيه هو مو من حقي. ما رح تروحي لمكان. أنا هون. أريانا لو سمحتي ما تقاطعني. إذا أنت رحتي هلأ ما رح سامح حالي أبداً. إلي 30 سنة عايش لحالي. بصراحة بعد ما ماتت زوجتي ما سمحت لحدا يدخل حياتي، لأنه ما كان بدي خون الذكرى. هلأ الحياة عطتني فرصة تانية. برأيك فيني اسمح لحالي اخسرها؟ مستحيل. بظن إذا بيلزم الأمر رح أضطر أقفل عليكي. وبتقدر؟ لا تشكي ولا للحظة.
فعلا كتير بيشبه الأصلي، بس زعجني هدول الكبسات يلي هون. شايف شكلها؟ الحواف مو ظابطة، جاية مستقيمة وعند ديفيل مطعوجين. ديفيل ما بتعمل هيك كبسات أبداً. ايه معك حق، عند ديفيل ما في هيك كبسات، هي جديدة. أصدروا أول دفعة بس رئيس دار الأزياء ما وافق عليها، ولهيك كل التياب تبع الدفعات اللي بعدها رجعت وطلعت مع كبسات كلاسيكية. بالحقيقة هي الدفعة كان لازم تنكب كلها، بس حضرتك بتعرف شو قصدي. ولهذا السبب سعرها حلو. وغير هيك كمان انت ما رح تضطر تبيعهم بالتنزيلات. صحيح. ما حدا رح يوقف موديل هدول الكبسات، وكمان ما حدا رح ينتبه عليهم أصلاً. بصراحة العرض مغري بالنسبة لنا. بتوقع رح نتفق معكم، بس لازم أعمل تليفون بالأول. كل مرة بتفاجئيني أكتر. مانك قليلة انت. أقنعتيه بسرعة. اطلبي وتمني شو ما بدك. قولي لي يلا، لا تخجلي بنوب. لازمني هوية جديدة، أنا قلت لك من قبل. بدك تتخلصي من سجلك الجنائي؟ شي أكيد. شايف الزباين المهمين اللي بتتعامل معهم؟ ممكن هيك ماضي يخوفهم كتير. ماشي. رح أفكر. آسف تأخرت عليكم. رح نتعاون معكم. نتشرف بهالشي. خلص قلت لك ما رح طول. شو قصتك؟ كأنك بلشت تغار، بس خلص شغلي فوراً بحكي عفواً، معك. ممكن دقيقة من وقتك؟ ايه، اوكي بنحكي، ما بطول. أنا بافل، أنا صحفي وهذا كرتي. ما رح أخرج عن شغلك. سؤال واحد بس، بمين كانت رح تلتقي المهندسة جايلينا بيوم وفاتها؟ بيهمني أعرف. مين قال لك عندي هيك معلومات؟ بعتذر منك، ما بقدر ساعدك بشي. إذا بتريدي اسمعيني شوي. في ناس ماتوا، ناس كان عندهم أولاد وعيال اتدمرت، ما لاقوا المذنبين وحطوا كل شيء على جايلينا وهي ما دخل. متأكد من هالشي. إذا ما ساعدتيني لاقي اللي عملوا هيك رح ينفذوا بعملتهم بكل بساطة. انتوا الصحافة ما بتهدوا أبداً؟ ليش بتضلوا تحفروا بالماضي؟ لأنه ما بصير تبني مستقبلك فوق أعظام العالم. أعظام العالم؟ ليش مو صح؟ يلي عملوا هالكارثة لساتهم أحرار. أنا بس بدي أعرف بسبب مين ماتت أختي. بعتذر ما بقدر ساعدك بهالموضوع. عن إذنك. وينه أرتور؟ لازم أعطيه شوية وراق. صباح الخير يا بيك. نسيه هلأ. تافه، حدا ما منه فايدة. حسيته صار عبء علي. غباءه خسرني كتير بشغلي. وغير هيك كمان هددك. هالشي ما بيعجبني وما بسامح فيه أبداً، ورح أحاسبه، وحساب كتير كبير. انت غالية علي. شو رأيك نروح على شي مكان أنا وأنتي لحالنا لنحتفل بأول إنجاز؟
بس ما بقدر روح اليوم، في عندي شغل. بعتذر منك. براحتك. بس ارجعي فكري. عم تقدمي استقالتك أريانا؟ شو السبب يا ترى؟ مسافرة على لندن. ما بتقصري حبيبتي. ايه بدي بلش حياة جديدة هنيك. حلو كتير. أريانا بهنيكي، خيار رائع. لندن كتير حلوة، بالذات بهيك وقت من السنة. خلينا نقعد بمكتبي، عاوزك شوي نشرب قهوة وبنحكي. ايه ما في مشكلة. تفضلي من هون. شكراً إليك. عفواً. تفضلي. أريانا، رح فوت بالموضوع. عم اسمعك. خلينا للحظة نتخيل الموقف وميخائيل يعرف إنه كنتي عشيقة ستاس. يا ترى كيف رح تكون ردة فعله؟ ما بدي أعرف حتى. شو بدك مني هلأ؟ توقيع صغير. بدي توقيع ميخائيل على هي الورقة، والله معكن، روحوا لوين ما بدكن. اتفقنا؟ قرار بشأن الإصدار الإضافي لأسهم القمة؟ ليش؟ قصة طويلة مالك فيها. شو عم تحاول تعمل؟ بدك الأسهم بلا قيمة لحتى تشتري فوائدهم وكمان بموافقته؟ شو هالبنت الذكية، ما كنت مقدر قيمتك. عم تعمل هالشي لحتى تستولي على الشركة؟ هذا بزنس. ما رح أعمل هالشي. رح تعمليه، ما عندك خيار تاني. يعني يا بتجيبي لي هدول الأوراق ويكونوا موقعين، يا ما رح يعرف إنك كنتي عشيقة ابنه. استعجلي فيهم لو سمحتي، بصراحة إلي زمان ناطر. شو بك أريانا، تعبانة؟ جيب لك مي؟ لا شكراً إليك. أكيد؟ شو هي؟ هي هدية. تعالي معي، عازمك على الغداء. بس أنا قلت لك ما بقدر روح. بدك تروحي معي. عن جد مشغول. بلاها هالحركات. مفكرة حالك ذكية ورح تقدري تمشيني وراكي؟ بس أنا عن جد ما بقدر روح اليوم. ماشي لكان، روحي على بيتك واعتبري الشغل اللي بيناتنا انتهى. استنى دقيقة. أنت ما فهمت شو كان قصدي. أنا كنت بدي أقول إنه هلأ ما بقدر روح معك لأنه أمي مريضة كتير ولازم أطمن عليها. ممكن نلتقي المساء؟
افتلي. رح اتركك تروحي هلا. المسا ببعت لك السيارة، وبتمنى ما تتأخري. أهلا وسهلا، بتحب جيب لك شيء؟ لا لا شكرا. براحتك. ليش طلبتي نلتقي بهالسرعة؟ شو هذا الشيء الضروري؟ ما بدك تعرف بمين التقت أختك؟ أكيد بدي، وغالبا هو نفس الشخص المسؤول عن انهيار البرج. رح أقول لك. أختك التقت بكوستيا خواستوف. نائب ميخائيل؟ بالضبط. وفي شغلة تانية، كان يكره ستاس، عمل العمايل اللي يبعدوا عن الإدارة، وقبل انهيار البرج كان كوستيا يلي مسيطر. بس بعدين كل الأمور تغيرت. كوستيا انكسرت شوكته، فجأة صار مثل العجينة بإيد ستاس. عم بتقولي كل شيء تغير؟ وشو يلي صار لحتى ستاس قدر فجأة يلاقي نقطة ضعف يضغط فيها على كوستيا؟ شو ممكن تكون؟ في واحد كان زعجني هالفترة وزبطته. هلأ هو يلي بده يدير باله على مستقبلنا وبدون مقابل. هذا المفتاح رح يأمن حياتنا، ما لازم يضيع أبداً. هذا مستقبلنا. وين سرحتي؟ أريانا؟ بعتذر، كنت عم فكر بشغلة. عن جد هيك صار؟ تفضل. أنت رايحة؟ بعتذر، لازم روح. كان شكله كتير بيضحك. أوه، بافل. مرحبا مدام. تفضل ابني. شكرا إليك. يا لينا يا هون؟ لينا مو هون، ساعة بالكتير وبتكون هون. تستناها؟ لا لا ما حلوة. ولو شو هالحكي اللي عم تقوله معقول؟ بس أنا بدي أروح لأنه صار وقت شغلي. يا لينا هلأ بتجي، ما بتتأخر. استناها هون، صدقني رح تنبسط كتير. بعد ما تعرفت عليك صرت شوف عم تضحك. عن جد؟ عن جد. أنت عاجبها، خليتها مبسوطة. ضلوا مع بعضكن وكل شي رح يتحسن. ماما مرحبا. رح فوت اتدوش وبدل تيابي لأني طالعة بعد شوي. اعملي لي سندويشة على السريع. بدك إياها جبنة ولا مرتديلا؟ أو إذا كتير جوعانة ممكن جبنة ومرتديلا سوا، كيفك؟ شو عم تعمل هون؟ جيت لأخذ جاكيتي. بصراحة اليوم كان منيح وفي شغلات بدي أقول لك إياها. غير هيك حبيت شوفك. أنا اشتقت لك. كيفك؟
معقولة شو منشبه بعض؟ عن جد؟ 2 أغبياء مصدقين إنه الخير رح يغلب الشر، والحب رح يعيش معهم كل حياتهم ويموتوا سعيدين بالآخر. شوفي يا هي، برأيك ما منزبط؟ منزبط، بس الوقت ما مناسب أبداً إلنا. طيب شو يلي تغير؟ أنا تغيرت، وكل شي حوالي صاير صعب. مشوشة، ما عم أعرف وين الأبيض من الأسود. قولي لي شو صاير معك؟ احكي لي لأقدر ساعدك. شو؟ قلت لك الوقت ما مناسب. الأحسن إنك تروح. مثل ما بدك. لازم تكون بتفتح شي يساعدني. ألو؟ ألو أريانا، وينك لهلأ؟ تأخرت كتير، قلقت عليكي. سامحني، بعرف تأخرت، زرت رفيقتي. يلا حبيبي طالعة. طيب بانتظارك، بس بسرعة. ماشي. إيه، وينك أنت؟ الو، انا تحت، استعجلي شوي. 2 دقيقة وبنزل. تفضلي. بصحتك وبصحة إنجازنا. ممنونتك كتير.